كيفك؟ يسعد لي هالصباح الحلو. أنا زعلانة منك. لا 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 لا، كل شيء إلا زعلي. ليه؟ إنه معقول ببعت لك كذا message امبارح بالليل ما بترد علي بولا كلمة؟ لك إياه علي وعلى تليفوني. شو كنت كاتبتي لي فيها؟ كنت كاتبت لك إنه مشوار معك بياخد العقل، يا ريت بكرة بنظهر مشوار تاني. لك أنت ما بتطلبي، أنت بتأمري أمر. لعيونك أحلى مشوار. يا مامي